معانا النهارده كريم معجزة جدا لشد التجاعيد والتخلص من الخطوط الرفيعة الموجودة حول العين، وفي نفس الوقت بيبيض البشرة بصورة ملحوظة، بيخلصنا من آثار حب الشباب وبيدي رونق ونضارة للبشرة غير عاديين. ده غير كده كمان بيفتح البشرة، بيخلصنا من البقع الغامقة والكلف الموجودة على الخدود. تابعوا الفيديو للأخير عشان تستفيدوا. أكيد ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، وكمان تدعمونا بالاشتراك في القناة من خلال الضغط على المربع الأحمر. مع بعض نجيب إناء ينفع نرفعه على النار، وهنبتدي ناخد اول مكون معانا وهو معلقة كبيرة من الارز العادي بتاعنا اللي بنستخدمه في يومنا، الارز البلدي، الارز البسمتي، اي نوع ارز موجود عندك استخدميه بكل بساطة بامر الله. هنبتدي نحطه في الاناء اللي هنرفعه على النار، ونبتدي نحط عليه نص كوب من المية، ونبتدي نسويه تسوية تامة تماما. هنشوف مع بعض دلوقتي ازاي. طبعا الارز استوى معانا تماما، هنبتدي نفضيه في طبق علشان يبرد معانا، وهنبتدي بعد كده نطحنه في المطحنة او في الخلاط او باي اداة انتوا بتستخدموها. المهم احنا عايزينه رز بوريه تماما مطحون ناعم جدا، علشان خاطر نقدر نضيف عليه باقي المكونات. لو احتاجتوا كمية قليلة من المية تضيفوها علشان خاطر تقدروا تطحنوه في الخلاط كويس، مفيش اي مشكلة. هطحنه في الخلاط وارجع لكم تاني. طبعا بعد ما خلطنا الارز او طحناه بقي ناعم جدا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، قوام كريمي ممتاز جدا، يعني بقي شبه المهلبية. هنبتدي نضيف عليه باقي المكونات عشان يبقى كريم غني جدا لتجديد خلايا البشرة وترطيب البشرة، تفتيح البشرة، التخلص من البقع الغامقة زي الكلف او النمش او اثار حب الشباب بكل سهولة. غير كده كمان ان هو بيشد التجاعيد وبيملى الخطوط العميقة والرفيعة. اول مكون هنستخدمه معانا وهو زيت الزيتون البكر، من الحاجات الممتازة جدا الرائعة المفيدة جدا للبشرة، واتكلمنا عليها كتير جدا في القناة. هنبتدي ناخد معلقة صغيرة من زيت الزيتون، وزي ما بقول دايما باستمرار ان احنا نتأكد زيت الزيتون نجيبه في عبوة غامقة بالشكل ده ويكون بكر علشان خاطر تستفادوا منه. هنبتدي كل ما نحط مكون نبتدي نقلبه علشان نقدر نحط المكون التاني بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. هنبتدي نضيف المكون التاني اللي معانا وهو الجريسلين الطبي، من الحاجات الممتازة جدا المرطبة بصورة حلوة جدا لترطيب البشرة وترطيب الجسم كله. الجريسلين من الحاجات الممتازة اللي بنصحكم دايما تكون موجودة عندكم علشان خاطر بترطب الجلد بصورة حلوة. هناخد برضو معلقة من الجريسلين متواجد عند الصيدلية او عند العطار. هناخد معلقة بالشكل ده من الجريسلين. هنبتدي نقلب المكونات تاني مع بعض. نخلط كويس جدا، وهنبتدي نضيف مكون تاني من المكونات الممتازة برضو في التفتيح والترطيب اللي هي مية الورد. هناخد معلقة كبيرة جدا من مية الورد. بسم الله. مية الورد طبعا بتشد البشرة، بتفتح البشرة، وفي نفس الوقت بتضيق معانا المسامات الواسعة. هنبتدي نقلب برضو. ده غير كمان ان هي ريحتها جميلة جدا ومنعشة للبشرة كلها وللجسم كله. هناخد مكون تاني من المكونات الممتازة برضو في التفتيح وهو عصير الليمون. اصحاب البشرة الحساسة ممكن يستغنوا عنه بكل بساطة. هناخد معلقة كبيرة بالشكل ده من عصير الليمون. هنشيل طبعا البذور. بالشكل ده.
وهبتدي اقلب المكونات تاني مع بعضها كده زي ما انتوا شايفين بالظبط. هيديكم نتيجة ممتازة جدا وكريم رائع جدا. هنخبيه طبعا في التلاجة او هنحتفظ بيه في التلاجة لحد ما الكمية كلها تخلص معانا. امن تماما طبعا للحوامل والمرضعات والبنوتات من سن 15 سنة فما فوق ممكن يستخدموه بكل امان. هنضيف له مكون تاني من المكونات الممتازة اللي هتديله قيمة عالية جدا للبشرة، وهو كبسولات فيتامين اي او كبسولات كبسولات فيتامين اي متواجدة في كل مكان وسهل جدا نتحصل عليها. هناخد كبسولة تركيز 1000، كبسولة تركيز 1000، وزي ما بقول لو عندك تركيز 400 بناخد كبسولتين. بنبتدي نفتحها ونفضي كل المحتوى بتاعها طبعا عشان الكريم بتاعنا يكون غني جدا ويبقى زيه زي اي كريمات غالية بنجيبها من الصيدلية او من اماكن التجميل بالشكل ده. لو حابين قوام الكريم يبقى اخف من كده بنضيف تاني كمية من مية الورد وهنظبطه دلوقتي مع بعض بعد ما نقلب الكبسولة بتاعت فيتامين اي. انا شايفة ان الكريم بتاعنا قوام تقيل شوية، هنبتدي ناخد معلقة تانية من مية الورد بالشكل ده وهنقلبه تاني. كده القوام مظبوط معانا وكويس جدا بأمر الله. هنبتدي نفضيه في عبوة وهنقول مع بعض هنستخدمه ازاي. نفضي الكريم بتاعنا طبعا هنجيب عبوة، يفضل طبعا ان هي تكون من الازاز تمام علشان خاطر نقدر نحفظ فيها الكريم بتاعنا. الكريم ده هنسميه كريم الأرز الكوري تمام، لان فعلا الكوريات واليابانيات بيستخدموا الأرز لبشرتهم بصورة حلوة جدا، فبيديهم نتيجة ممتازة جدا في تجديد خلايا البشرة، وفي نفس الوقت بتحس ان هم سنهم اصغر من عمرهم الحقيقي بكتير. كده تحصلنا على الكريم الممتاز ده زي ما انتوا شايفين قدامكم. نتيجته حلوة جدا وممتاز، من الحاجات الرائعة فعلا اللي انتوا هتنبسطوا بيها. هتستخدموها يوميا قبل النوم، بنبتدي نحطه على البشرة وبنسيبه لحد ما بنصحى من النوم، وبعد كده بنبتدي نغسل بشرتنا عادي جدا. بنستخدمه عادي جدا، بنوزعه بالشكل ده. هو سهل جدا وبيتفرد على البشرة وبيدوب تماما في البشرة، يعني مش بيسيب اثار خالص، يعني مش هيضايقك، مش هتحسي بملمس دهني او ملمس غريب على البشرة، بالعكس هيشد بشرتك بصورة حلوة جدا. هنبتدي ندلكه طبعا لحد ما البشرة كلها تتشربه بالشكل ده زي ما انتوا شايفين قدامكم. من اول اسبوع في الاستخدام هتلاقوا نتيجة حلوة جدا لبشرة لامعة، وفي نفس الوقت كمان فيها نضارة حلوة جدا بأمر الله، وهتلاقوا نتيجة ممتازة جدا مع الاستمرار على الكريم. هنحطه على البشرة كلها، على الرقبة، على منطقة حول العين، منطقة الايدين برضو. بكل بساطة هنستخدمه لأي مكان في البشرة، يعني مش هنقلق ان احنا نحطه تحت منطقة العين، بالعكس هيفيدكم جدا لانه فيه كبسولات فيتامين اي، فبالتالي هيديكم نتيجة حلوة جدا ممتازة بأمر الله. وزي ما قلت الكريم آمن تماما وسهل جدا في الاستخدام، وفي نفس الوقت هنحتفظ بيه في التلاجة لحد ما تخلص كل الكمية ونرجع نجدده تاني بأمر الله. هيديكم نضارة حلوة للبشرة، وفي نفس الوقت نقاء وتصفية للبشرة من البقع الغامقة، كمان شد للتجاعيد واخفاء لعيوب البشرة وتبييض البشرة من اول اسبوع في الاستخدام. بتمنى من ربنا فعلا تجربوه لانه من الحاجات الممتازة جدا بامر الله. اكيد طبعا انا بحبكم جدا في الله، ما تنسوش تدعمونا دايما بلايك للفيديو، ودمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.